سلام سلام، مرحبا بكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. طليت عليكم بالصحة والعافية والستر. ان شاء الله تكونوا كامل بخير وتكونوا في صحة جيدة. هنايا البنات تقولوا واش جابت لنا ميمة اليوم؟ اليوم جبت لكم الباذنجان بهذه الطريقة. اللي ما يحبوش الباذنجان يدخلوا معايا ويشوفوا السناك تاع اليوم ولا المقبلة. هنايا البنات حكمت الباذنجان ديالي، غسلته مليح ومن بعد بيكيتو بالموس ولا كيما حبيتو بالفرشيطه، ودخلوه داخل الفرن ديالكم باش يطيب. بعد ما طاب الباذنجان تاعنا نرحوه ب bras mixeur. اللي ما عندهاش bras mixeur تقدر تعبزو غير بهذيك الفرشيطه تاعها. ندير هنايا البنات مغرفه صغيرة تاع الملح، ونزيد ندير شوية فلفل كحل، نخلط كلش مع بعضاه، ومن بعد نزيد ندير الثوم بودره، ونزيد ندير واحد المغرفه صغيرة تاع حبوب الشيا. هنايا البنات راح لي المقطع، درت زوج مغارف شعير ومغرفه نخاله، وزدت فقست حبه ولاد الدجاج، ونخلط المكونات. نزيدو لها الشعير باش هكدايا تقدر تنطم. بعد ما نطمت لي نحكم التبسي تاعي وندير فيه شوية نخاله، ومن بعد نديرهم كيما راكم تشوفوا، نرمدهم لداخل، ونحط papier cuisson في السنيوه ديالي ونحطهم يطيبوا، يعني بلا ما نديرلهم حتى حاجة. هنا تقدري ترشي لها شوية زيت زيتون من الفوق، ولا ما عندكش تقدري تستغناي عليه. كريات الباذنجان راهي وجدت في طبق التقديم، تقدروا تقدموها مع n'importe sauce تكون صحية. هنا انا حكمت علبة تاع yaourt régime ودرت له شوية اعشاب عطريه وخلطت كامل وحطيته في ال soucoupe. تقدروا ديروه باي صوص تعجبكم. ان شاء الله نكون خفيفة ظريفة عليكم. ما تنسونيش في j'aime و abonner وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. استودعكم الله، سلام.